يا ريت الدموع يردن الغياب، بس هيهات والله شو يرجعهم بعد. يا ريت يا ريت يا ريت يا ريت الدموع يردن الغياب، يردن الغياب، ويا ريت المقابر ينفتح الجبال. شلون امنية هاي؟ وقعيد اقعيد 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 بويا، واقعد يم ابويا وعنا شيل تراب بويا. اقعد يم ابوي وعنا شيل تراب، يا ناس صواب قلب ولا مثيل صواب. اي بالله سولف ويا الوالد، لين مر السنة وما شايفه ولا سامع صوته. قل الله وياك بويا، الله وياك، اي الله وياك، الله وياك، من قلبي قلتها وبعد كلمة البويا فارقتها. الله وياك بويا بويا، الله وياك، الله وياك، من قلبي من قلبي من قلبي قلتها قلتها يا بويا، وبعد كلمة البويا فارقد. سولف سولف ويا الوالد لين يسمعك. قل ابويا يمتى تجينا يا الغربت، يمتى تجينا. بويا سير علينا، ويلي سير علينا، مبارك بالسنة سير علينا. بويا ضاعت سنينا يا طالن سنينا، يا بعد المشي طالن سنينا. اي والله بعد هيهات الملتقى، من تروح هناك يم قبره عاتبه عاتبه، قل ابويا ارد حاجيك، ارد حاجيك، فك عينك يا ابويا نرد حاجيك. قل ابويا ما لايق عليك، ما لايق عليك بويا، ما لايق عليك، يا نوم المقبرة ما لايق عليك. آخ واعتب عليك، كلك كلك محنة واعتب عليك. شوف الوالد ايش قد إله ذكريات، وهاي الذكريات وي اولاده وي عياله. الله اكبر. اخ قل ابويا تنشد عليك، بنيتك يا ابويا تنشد عليك. تقول لك ابويا ما ذيك، ما ذيك بويا، ما ذيك يا جرح بويا وين ما ذيك. بويا واعتب عليك، اعتب عليك بويا، كلك محنة واعتب عليك. الله يعينك يا زينب. احنا نفتقد شخص واحد ما نتحمل، زينب التي افتقدت من اخوتها نظرت الى اخيها الحسين. يقولون نظرت الى جسد الحسين نايم بالشمس زينب، قالت لاخويا متغير هواي، خويا من حر الشمس متغير هواي. بويا متغير هواي، يا من حر الشمس متغير هواي. بويا وين من واي بعدك يا خويا، وين من واي. يجيها الإمام السجاد كان يصبرها، يقول عم زينب انتم الصبر. تقول له عم عزازهن، عم كلهم علينا عزازهن. بويا عزازهن، عزازهن، بويا كلهم علينا عزازهن. بويا وما لايقنا يا ثوب الحزن، ما لايقنا، ما ينشبع منا يا ثار الابو، ما ينشبع منا. الله يعين قلبك. آخ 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 شيعوتكم شيعوتكم يا عزاز قلبي يا ابو. قل ابويا ما ينشبع منا، ما ينشبع منا، ابويا ما ينشبع منا يا ثاير، يا ثاير الابو ما ينشبع منا. ويا الكلك محنة خذاك الموت، يا الكلك محنة. بويا ويهنا ويهنا يا راحة القعدة ويهنا. اي والله راحة القعدة. انت شايف من تدخل الدار ترى الوالد بيه ذكريات، تقول له ابويا احنا هنا قعدنا، بويا هنا صورنا انا وياك، بويا هنا الك ذكريات. اخ بويا وحكينا يا ما قعدنا احنا وحكينا، بويا وتفارقينا تفارقينا بسرعة يا ابويا تفارقينا. واويلاه والله دائما اقولها على المنبر، الفاقد ابيه يتمنى ذن الابيات. اخ ما يدفنونه يكون الاب، ما يدفنون ابويا. ويا ما يدفنونه يكون الابو، ما يدفنونه بويا، ما يسدونه يا باب اللحيد، ما يسدون. هاي أمنية، وبعد خل أعطيك أمنية ثانية. كون الليلة الليلة، كون الليلة وإذا الباب يطرق كون أنت تقوم تفتح الباب، من على الباب؟ وإذا الوالد يقول لك بويا أنا رجعت. الله أكبر. يلدق الباب، يلدق الباب، يكون على ساعة ويندق الباب. بويا وريد اريد اريد عاتب عتب ما مثله. زين شو تقول له من تشوفه؟ قل ابويا ما نسيناك، وحق عينك يا ابويا ما نسينا. بويا ذكرناك ذكرناك يمتى، بويا ذكرناك، بويا كل ما يمر مغرب ذكرنا. يا يابا القعدة وياك، ويا وذكرنا يا ابويا القعدة وياك. تمر زينب، تمر على الدار، تشوف الدار خالية. الله أكبر. من بعد ذيك القعدة زينب تمر على الديار والديار خالية. السجاد قال عم زينب على راحتي، تقول له عم نموت وياه، يكون اللي يموت نموت وياه. آخ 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 نموت وياه، نموت وياه، يكون اللي يموت نموت وياه. ويا ونقعد حذاه، نقعد حذاه، ويا وبفرد حفره ونقعد حذاه. ويلاه. اريد اقرا لك هاي الابيات العزيز قلبك للفاقد، للفاقد. اي والله من تدخل للدار والدار خالية، هيك هيك تذكر ذني الابيات. بويا قعداتهن بعد شيعودهن قعداتهن، بويا قعداتهن، بويا قعداتهن بعد شيعودهن قعداتهن. بويا المشوا عنا ياكلهم اعزاز، المشوا عنا. بويا ما ريضنا يا راحل ابو، ما ريضنا. اشتردين منا، اشتردين منا يا مقبرة، اشتردين منا. يا رسول الله لو عاينتهم.